ازيك يا شباب؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير في السلسله اللي انتوا بتحبوها فضفضه. عارف ان انا بقالي كتير قوي ما اتكلمتش في فضفضه او في السلسله دي، او بقالي كتير قوي اصلا ما دخلتش على القناه دي. يعني كل فيديوهاتي على جيمنج والكلام ده من ساعه فيديو اسكندريه، ما عملتش اي فيديو خالص، ولكن سامحوني لان كان في ضغط كتير جدا جدا. هي كده اسمها سلسله فضفضه، احنا بنفضفض مع بعضينا والكلام ده. بس الموضوع حرفيا جه ان انا دخلت على امتحانات، من بعد الامتحانات رحت مسافر، بعد السفر راح جه العيد، فلقيت ان الموضوع صعب جدا. وطبعا كان بقالي كتير قوي قوي ما عملتش فيديوهات، فالموضوع كان اكنه لسه جديد بالنسبه لي. فكان الواحد لازم يدخل في سلاسل تانية علشان يبدا يتعود، عشان يبدا يرجع لكم تاني. فطبعا السلسله بتاعت النهارده او في الفيديو بتاع النهارده هنتكلم عن لو انت خريج جديد ايه المفروض الحاجات او النقط اللي انت تمشي عليها، لاني انا واحد دلوقتي من الناس بقيت خريج جديد لسه مخلص سنه رابعه وخلصت تعليم وكل حاجه. ف النقط اللي المفروض امشي عليها علشان انظم حياتي صح، او ازاي امشي على النقط الصح اللي انا المفروض هتنفعني بعدين. تعالوا ندخل على الانترو وبعد كده ندخل نفضفض في الموضوع ده. يلا بينا. خريج جديد، انا دلوقتي واحد خلصت، او انت دلوقتي واحد خلصت تعليم وما تعرفش بقى هتعمل ايه. الدنيا كلها بقى قدامك سايحه على بعضها، مش عارف هتروح منين وتيجي منين والكلام ده. انا هحاول في الفيديو ده او في الفضفضه دي اللي احنا نفضفض مع بعضينا ونقول ايه الاربع حاجات او الاربع نقط من رايي الشخصي ان المفروض تمشي عليهم او تعملهم علشان تسهل على نفسك الحاجات او الحاجات اللي انت تعملها في مشوارك اللي جاي، وانت مفروض بقى كحياه عمليه وحياه زوجيه والكلام ده كله. فندخل على الفضفضه على طول. واول حاجه بصراحه من يعني كفضفضه بيني وبينك، ان انت مفروض تشوف ايه الحاجات اللي انت بتعملها وما بتحسش بالوقت وانت بتعملها. يعني انت بتشوف بقى في الاوقات اللي فاتت او ال 16 او ال 20 سنه او ال 22 سنه انت اتعلمتهم، بتشوف ايه الحاجه اللي انت كنت بتحب تعملها، يعني الوقت بيجري منك وانت ما كنتش بتحس ان الوقت بيجري. يعني لو انت هتسالني انا ككريم، انا اكتر حاجه بحبها المونتاج، ممكن اقعد بالمونتاج بالخمس ست ساعات والناس تفكرني اصلا ميت ولا نايم ولا مهاجر، ولما اجي افتح بقى النوتيفيكيشن او افتح مثلا الواي فاي ايه يا جدعان انتوا فين انتوا مش عارف ايه، انا كنت بمنتج ما بحسش بقى ان انا مثلا قعدت خمس ست ساعات بمنتج عشان دي حاجه انا بحبها. بدخل اتفرج على فيديوهات اليوتيوب ومفروض انمي نفسي واطور نفسي في المونتاج واشوف ايه التريكس اللي هنا وايه المفروض اعمل هنا ايه والكلام ده عشان اطور في المونتاج بتاعي، وبرده ما بزقش. دروس المونتاج على اليوتيوب بتبقى بالساعه والساعتين، وبتفرج عليهم كلهم من غير ما افوت حتى دقيقه ولا حتى ثانيه ولا حتى جري ولا اي حاجه، وبرده ما بشتكيش لان انا بحب ده. فمن رايي الشخصي شوف الحاجه اللي انت بتعملها وبيعدي عليك الوقت وانت ما بتحسش بالوقت ده، يبقى الحاجه دي هي دي اللي انت بتحبها، يبقى تركز عليها وتعمل فوكس عليها في حياتك. تاني حاجه وهي ليها علاقه باول حاجه برضو، ان هي ايه الحاجه اللي انت مميز فيها، او ايه الحاجه اللي انت لما تيجي تعملها الناس كلها بتشيد بيك وبتبقى احسن واحد بتعملها. يعني انا برضو لو انت برضو هتكلمني، فانا في حاجات كتيره جدا جدا، انا مثلا كمونتاج، كفيديوهات، كافكار بتاعت الفيديوهات الكلام ده. ممكن واحد تاني يبقى كوره، ممكن واحد تاني مثلا يبقى جرافيك ديزاينر، ممكن واحد تاني يبقى حاسبات، ممكن واحد تاني يبقى اي حاجه حرفيا مدرس اي حاجه. فشوف الحاجه اللي انت بتعملها والناس كلها حواليك بتقول لك ان انت شاطر قوي قوي في الحاجه دي ولازم تكمل في الحاجه دي، او احنا بنحب الحاجه دي منك انت. ما يجيش بقى واحد يا صاحبي يقول لي انا واحد صاحبي مرتبط بصاحبتي وسابته وانا خليتهم يرجعوا ببعضيهم، فانا الناس بتحبني عشان بحل لهم مشاكلهم، فانا جاي هطلع خبير اجتماعي بقى. صاحبي بيقول لك ايه والنبي انا تعبان والدنيا حر والنبي يا صاحبي، فما تقرفنيش بقى يا صاحبي. خبير اجتماعي ايه يا صاحبي؟ خبير اجتماعي يا رب ارحم. خبير اجتماعي ايه يا صاحبي؟ بس والنبي بس والنبي عشان خاطري الواحد تعبان يا صاحبي، تعبان يا كابتن والله تعبان. تالت حاجه ودي برده مهمه جدا جدا، فكره ان انت تشوف الحاجات اللي انت ما بتحبها وتطلعها من حياتك، فهيبان الحاجات اللي انت بتحبها، او هيبان الحاجات اللي انت عامل فوكس عليها، او هيبان الحاجات اللي انت مهتم بيها، وكده الموضوع هيبقى اسهل لك سيكه شويه ان انت خرجت من حياتك الحاجات اللي انت بتحبهاش. والحاجات دي برضو على فكره مش لازم تكون شغل، او مش لازم تكون حاجه انت بتحبها، ممكن تكون بنت، ممكن تكون شغلانه، ممكن تكون لبس معين، ممكن يكون اي حاجه حرفيا. لو انت شلت من حياتك الحاجات اللي انت ما بتحبهاش، او الحاجات اللي انت مش مرتاح معاها، فكره صحاب انت مش مرتاح معاهم، فكره شغلانه انت مش بتحبها او مش مرتاح فيها، فكره لبس، فكره اوضه، فكره اي حاجه حرفيا في حياتك، فهيبان الحاجات اللي انت بتحبها، وبرضو هيبان حاجات انت بتحبها ما كنتش واخد بالك منها، لان في حاجات تانية
عامله لك زحمه في حياتك فمش مخلياك تشوف الحاجه اللي انت بتحبها دي. فمهم جدا جدا النقطه دي ان انت تشيل الحاجات اللي ملهاش لازمه في حياتك، صحابك، بنات ملهمش لازمه، اكسسوارز ملهمش لازمه، فكره حاجات في اوضتك، كركبه، لبس، اي حاجه حرفيا ملهاش لازمه في حياتك، فانت بعيدها عنك عشان يبان الحاجات اللي انت بتحبها، تبدا تستغل الحاجات اللي انت بتحبها احسن استغلال. رابع حاجه ودي اهم من كل اللي انا قلته ده، ان هو جرب وما تخافش. لو انت سمعت الكلام بتاعي ده كله بس ما جربتش فانت برضو ما عملتش اي حاجه في حياتك. جرب جرب وما تخافش، وهتفشل، لازم تفشل عشان تنجح. الفشل ده هو السلمه اللي انت بتطلعها علشان توصل للحاجه اللي انت بتحبها. محدش بيتعلم ببلاش، محدش بيتعلم مجانا، لازم تتعلم، والضريبه بتاعت التعليم دي او الفلوس اللي انت بتدفعها عشان التعليم هو الفشل. لازم تفشل عشان تبقى احسن من اللي حواليك، لازم تفشل عشان تنجح وتعرف الاخطاء اللي انت وقعت فيها وما تكررهاش تاني. اخر حاجه بقى ودي انا هثبتها في كل الفيديوهات بتاعتي بتاعت التنميه او كل الفيديوهات بتاعت فضفضه، ان هو فكر فيها. انت ممكن تكون بتسمع الفيديوهات بتاعتي كلها، ممكن تكون ماشي انت بتحب الكلام بتاعي، مؤمن بالكلام بتاعي، بس بعد ما بتخلص الفيديو تقفله وبتعمل لايك وسبسكرايب والكلام ده وخلاص بتمشي، خلاص انت ما بتفكرش في الحاجه دي. فاهم من الكلام ده كله ان انت بتسمع الكلام بتاعي، ولو اقتنعت فيه فكر فيه. لو انت فكرت فيه هتديك مساحه من الابداع، هتديك مساحه ان انت هتحط التاتش بتاعك. انا عايزك تحط التاتش بتاعك، انا مش عايزك تاخد كلامي وتنزل تمشي بقى وتعمل اللي انا قلت لك عليه، لا، خد الكلام بتاعي وزود عليه بالتاتش بتاعك، زود عليه بالخبره بتاعتك، زود عليه من الحاجه انا ممكن يكون ما قلتهاش. ده ادخل قول لي يا صاحبي انت في حاجات ما قلتهاش كذا كذا كذا، من غير ما تقول لي حتى، انت خد الكلام بتاعي وزود عليه التاتش بتاعك وانزل اتعامل، شوف التاتش بتاعك. وده كان نهايه حلقتنا، وكالعاده دوس يا كوتش، سلام عليكم.